باقي نصف ساعة. وجدك باقي نص ساعة ومازال ما كتبت والو. باقي 20 دقيقة. استاذ، وين قلت لنا نص ساعة؟ الساعة راكبة فوق تيماكسو. الوقت كالمنشار اللي متقطعه يخليك محتار. الوقت كالتيماكس، هذه حالة اللي ما يقرون. اي، تجي هنا بتغني، اسكت، اخر مرة. اي، وريني شو شوية شا درت. مالك، اهدر، شا درت؟ كتبت اسمي ولقبي، نوريهم؟ اي، اخر مرة. ضربة كيف رانا كيف كيف على بالك. انا نستسلم وصاي، نخرج وصاي. هاك استاذ خارج، صاي رونديتو. ايه، نخرج. ربي معاكم، تهلا في روحك، نتلاقاو في ساعة اخر. انا راني هنا حتى الدقيقة التالية من وقتي، لازم نشوف. اتشو الورقة هنا. استاذ. خلاص، انتهى الوقت. استاذ، وعلاه ما كتبت والو؟ هذه حالة اللي ما يحفظش. استاذ، وري لي تمرين ولا زوج، ندي غير 10 بزاف، تبقى بيناتنا. كون انا نوري لك في الامتحان ما تنجحش في حياتك. كيف ما نجحش في حياتي؟ الغش ماهوش مليح، تغش في الامتحان غدوه كي تكبر تولي تغش في كل حاجة قدامك. غادي استاذ، كاع راهم يغشوا، كي جات فيا انا ما تولي أهل. تغش في دارك، ولا وليت تاجر تولي تغش في التجارة تاعك، تولي تغش في المال وهي رايحة. غادي استاذ، خلاص ما توري ليش. نوري لك شيء، تنوري لك هذه. انا باه رجعت استاذ ما كاش اللي ورالي، وفي حياتي ما غشيتش. تجي نتايا اخر الزمان تقول لي وري لي. ومفرقكم كلش وما كنتش تقراو. حنا بكري ما كان عندنا والو، كنا نقراو والحمد لله. خرج عليا، خرج. ماني خالد، صاي.